مرحبا، أنا يزن عندي تحدي أوصل 100,000 ب100 وصفة من وصفاتكم أنتم. حسوي لكم عجينة السمبوسك المنزلية بس بطريقتي والطريقة ولا الأروع. أول إشي بالعجانة حنحتاج الطحين ونحط النشا والزيت ونبسهم كثير كويس مع بعض، وبعد هيك بنضيف البيكنج باودر والسكر والملح والمية وبنعجنهم كمان مرة. ما تماسكت معي العجين بعجنها بإيدي كمان مرة وبريحها على جنب. ما تجهز معنا برش طحين من تحت ومن فوق العجينة، وبعدين بفردها بهالشكل وبعدين بقطعها لدوائر، وبعد هيك بتقدروا تحشوها بالحشوة اللي انتو بتفضلوها. بعد ما تجهز معنا كل الكمية بتفرزوها بالفريز وبتستخدموها وقت ما تحبوا، يا اما بتقلوها على طول بالزيت وهيك بتكون معنا جاهزة.